النبي يا رب. احمد يا ساهر. احمد احمد انا هاني رمزي، انا هاني رمزي يا حبيبي. احمد انا اسف، احمد انا اسف جدا، انا اسف، انت تعبت قوي، انا اسف، انا اسف احمد. انا بحبك جدا وانت عارف ان انا بحبك، ويمكن يعني عشان بحبك انا عملت فيك كده، انا عشان بحبك صدقني عملت فيك كده. نزلني احمد عشان خاطر ربنا، سامحني حتى علشان انزلك، اصل كده الجيم لسه ما خلصش، الجيم هيخلص اول ما تسامحني. نزلني يا هاني، سمعني سامحتك يا هاني، عشان تنزل. سمعني سامحتك يا هاني، قلتلك يا هاني كده مش هتنزل، مش عايز يسامحني، كده مش عايز يسامحني. يا احمد الجيم لسه ما خلصش، قول سامحتك يا هاني. مش هسامحك احمد، مش هسامحك، مش عايز يسامحني، مش عايز. موتني يا هاني يا احمد، سامحني هتنزل على الارض. خلاص سامحني يا احمد، ما بقاش خايف. قول سامحتك يا هاني. لا قول عشان انت كده هتفضل متعلق كتير. موتني يا هاني. احمد انا بحبك والله العظيم بحبك، وكل الناس بتحبك وانا بكرهك. يا ساتر يا رب. يا احمد سامحني قول سامحتك. يخرب هيا بقى. طب سامحني. طيب مش هسامحك. مش هتنزل. نزلني يا هاني. مش هتنزل غير لما تسامحني. طيب ماشي سامحتك. خلاص مش سامع. سامحتك. لا اقولها من قلبك. سامحتك يا هاني يا رمزي من قلبي. قلبي هيقف. قول لي سامحتك يا هاني يا رمزي من قلبي اللي هيقف. يلا يا احمد عايز اخلص الحلقه. مش قادر. عشان مش هسامحك. ده انا حلفتك بربنا وحلفتك بعيالك، انت ايه؟ مش انسان؟ انت ما عندكش مشاعر؟ انت ايه يا اخي؟ مش قادر تسامح؟ اذا كان ربنا بيسامح انت لا.